بعدني بتذكر كتير منيح، ما بنسى رهبة أول مرة. كيف بلش العد العكسي؟ بتذكر أول كلمة قلتها وأول ضيف خبرني قصته. 13 سنة عمر، والسنة رح بعد، رح بعد كتير، ورح ابقى البوصلة لكتار.